حالياً هناك حرب تجارية بين الصين وأوروبا، فأوروبا كانت قد فرضت العام الماضي رسوماً جمركية على واردات السيارات الكهربائية المصنوعة في الصين تصل ل 45%. وهنا يأتي دور صناعة السيارات في المغرب، فهذه الصناعات تمكن الصين من التحايل على هذه الرسوم الجمركية المفروضة على بكين من خلال تصدير سيارات صنعت بالمغرب وعبر مضيق جبل طارق وفق خبراء اقتصاديين. وبذلك تستفيد كل من الصين التي تدفع رسوما جمركية أقل، والمغرب الذي يعزز اقتصاده ويطور قطاع صناعة السيارات لديه. وبالمناسبة هناك معلومة مدهشة، وهي أن المغرب هو المصدر الرئيسي للسيارات إلى أوروبا، وتخيلوا أنه يتفوق على دول رائدة في هذا المجال مثل الصين واليابان والهند بصادرات تبلغ نحو 14 مليار دولار، بمعدل 700 ألف سيارة في العام تصدر ل70 دولة أبرزها فرنسا وإيطاليا وإسبانيا. وهذا يمثل 22% من إجمالي الناتج القومي للبلاد، وهي طفرة اقتصادية كبيرة جداً.